بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. فيديو اليوم غادي نتعرفوا على طريقة عمل هايلايت الخدود بمواد طبيعية وبمكونين فقط وبجوج طرق مختلفة. كما كتلاحظوا هاد مضيء الخدود كيتميز بلمعان رائع غادي تلقاوه فقط في الماركات الغالية. انا اليوم حصريا على قناتي كنقدم لكم طريقة صنع مضيء خدود امن على البشرة ومكونات بسيطة وغير مكلفة. نبداو على بركة الله. أهم حاجة نحتاجها وهي ملون غذائي لتلميع الحلويات، كيجي على شكل بودرة لؤلؤ وكيتوفر في ألوان مختلفة، والثمن تاعو ما كيتعداش 5 دراهم أي نصف دولار. أنا استعملت الفضي والذهبي والنحاسي، يمكن لكم تختاروا أي لون حبيتو. والمكون الثاني هو جيل ألوفيرا، وانتم عارفين الفوائد ديالو على البشرة، يمكن لكم تعوضوه بكريم مرطب غادي يعطيكم نفس النتيجة. بعد ما تعرفنا على المكونات غادي نحتاجو إناء فارغ للخلط، نوضعو فيه القليل من بودرة اللؤلؤ الفضية والذهبية والنحاسية، ونقوم بالخلط حتى يتجانسوا جيدا، ونضيف القليل من جل الألوفيرا مع التحريك المستمر، ونكونوا منتبهين باش ما نغلبوش الجل على البودرة ويصبح لنا سائل. خاص الهايلايت ما يكونش ما سائل ما قاصح، يكون معتدل القوام. وكما كتلاحظوا هذا هو القوام المناسب. وبعد ما تأكدت انه خالي من اي تكتلات وضعته في هذه العلبة الخاصة بمواد تجميل. ولاحظوا معايا اللمعان ديالو بحال ديال الشركات العالمية، ما كيزولش بسهولة. لاحظوا، كنتمنى هذه الطريقة تعجبكم وننتقلوا للطريقة الثانية. بالنسبة للطريقة الثانية غادي نحتاجوا نفس المكونات، يمكن لكم تستعملوا اي لون مفضل عندكم، ماشي ضروري الالوان بثلاثة، ونوضعوهم في اناء فارغ مع الخلط جيدا باش الالوان تتجانس. والمكون الثاني هو الكحول الطبي، واللي الان متواجد في كل البيوت، ومن الاحسن ما ترشوش، من الاحسن فتحوه ووضعوا قطرات منه على بودرة اللؤلؤ حتى تحصلوا على هذا القوام. انا وضعته في هذه العلبة الخاصة باحمر الخدود الفارغة، وضغطوا عليه مزيان بمنديل ورقي، كل ما ضغطوا غادي تضمنوا الثبات ديالو في العلبة. هاد المنديل الورقي غادي يمتص السائل الكحولي وغادي تبقى فقط بودرة اللؤلؤ مضغوطة. النتيجة مبهرة وصدقوني غادي ترضيكم، لأنكم غادي تحصلوا على مضيء خدود مثالي وبلمعان قوي، وأهم شيء أنه طبيعي وأمين على البشرة. وبعد ما شاركت معكم طريقة عمل الهايلايت بطريقتين مختلفتين، طريقة الجل وطريقة البودرة المضغوطة، كنتمنى أنكم ما تبخلوش عليا بلايكاتكم، ولا كنتو جداد في القناة ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم من جديد دائما. ما بقى لي ما نقول لكم سوى استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.